بس اخذ الار بي جي. النزله لحظة الار بي جي. تنزل وانا تنزل عندي. جوني انزل من السياره. جوني واحد. جاء الطيارة يا الله ما ادري يحرق. بعد ينزل عندي الاعدادات ما ظبطت. عندنا شوية مشكلة بالاعدادات يا شباب. لا تواخذونا على سوء البث. وينزل من السيارة. العب ما مات. ما يموت ها شنو القتلة قبل ار بي جي. قعد من نزله رقم البازوكا ما قتلت. يا شباب والله رهيب. احلى شيء الطيارة يا شباب. احلى شيء. هيا جاني انا جاي. لا اذن بوتات خلينا نرمي بقنبلة. افجار. انا طير. مات. موت انت. تدمج ولك. جاي تكتب باب مسدس الديجر رهيب. اخذ طلقة. جايك الامدادات يا شباب. بيها فزعة رهيبة هاي اللعبة. جايك بالطيارة جايك. انا جاي. شلون نطير؟ شلون نطير؟ ليتس جو. يضرب علينا واحد. نرجع عليه. والله لازم نطلب وحدة انت تسوق وانا اسوي عسكر. انا ولا تنزل خلاص تاخذ. احنا 13. يلا انزل جوا. رهيبة. وينك انت؟ فوقك. الله اصاب الطيارة مالتي. اهبط. انا هبط يقول لك في صندوق دروب نزل ما اعرف وين. هبط انزل عندك. انا هبطت. يلا تعال صابويا. والله هبوطه سهل ومريحه. وينك؟ صار. يلا روح بس لازم اعطيني شو اسمه. خلينا نشوف المكان اللي غير الكرسي. ايوه هنا بدي اطلع انا بس بدي شو اسمه. وينهم؟ انا في عيني. يا جوا كتلة. ما عندي سلاح ما عندي. تعال تسوق خلي كتلة. انا تعال تسوق تعال. انا السوق ترى ما بعدين ورا اعطيك سلاح. انا ارجع بازوقة. سوق. شلون احول برا؟ اي شلون اي يلا روح. شو ما قلت لي؟ ليه فور لك من الجهة انا قاعد هيك. فور بعد فور. ايوه نزلوا هذاك يا ابو نزلوا وينه؟ ما يضرب. شنو ما يضرب؟ ولا البازوكا ما يضرب. بدنا الدروب تجيب هذه الحين. ما يضرب. انا عندي ما يضرب. كتل. جاني بوت. الله. اقتلهم لين ما لو. جيبي. شباب حرقعهم بالبازوكان يا شباب. شوفوا. لا عارف شنو عندي هسه انا؟ حاضرك شنو عندي؟ الله والله جبتها بي. حاضر شنو عندي؟ والله ما ادري ايش عندك يا شباب. عندي منظار تبع القصر. تبع شنو؟ هاك استنى عندك جتك الخفيفة. شنو هاي؟
هاي خلى الخصم يجي عليك الطيران اطلب امدادات. كل شيء ما وين رمى. ما اشتري. هاي القصف اوه انا اجيب القصر يا معلم. بس عمود. وقع بالقصف وقع بالقصف. الحفرة اخيها وقع فيها يا بوس. ساعدني انزل بسرعه ساعدني. هذا يا شباب السلاح الرهيب. وات يا ما تجيبني. عجيب. لا صوت جاء علي طيارة. لا قدامك شو اسمه. يطلع صوت بالطيارة. جا صوت لا يا الله. وين رحت تعال تعال بس شوف انت تعال عندي واهرب انت. تعال بسرعه جاني قوت. تعال بسرعه. اضرب. روح جاك. فلت منك ولا ضربك؟ يلحقني. تعال. وينك؟ لا اصعد. اصعد يا ابو دخلت طيارة. اصعد. دخنت يلا روح. شوف اقدر اضربه من هنا. ما قدرت اضرب الطيارة. استنى خلنا احول الكرسي على هاي الجهة. ضربت هي اضرب. بهذا السلاح تقدر. ايه شنو هذا البرج مال الناس؟ وينه؟ بالله هذا البرج تاخذ بطاقة من صاحبك بس يموت. دي تعتمد على موت ثاني. موت انت اخذ منك بطاقة واجي احييك من هنا. لا انا انت تموت موت انت. ابا خلنا نضرب قنبلة هنا عجل. لا فورا استنى ابعد عني. الا موت خالص. اقتلني خالص اقتلني. اعطيني سلاح. خالص. لك سلاح هذا مالتك. هلا شلون اعطيك؟ شمرة هاك. هاي طلقوا هذا. اي هذا بعض طرق العدة وبيض. يا شباب هنا حتى لو يموت صاحبك يرجع للحياة. يو والله رهيب. تاخذ منه بطاقة وتجي تحيي من البرج. يلا انا الضحية. جرب علي مو؟ هنا اضرب عدل. شنو هاي؟ على الشجر هنا اضربها. ايه. اوه طلعت لي اي دي يا عيال. ايه وعلوت اي دي هذا. شو بك؟ ما يضرب عندي يعلق. شبيك يعلق والله يعلق. بسرعة قبل ما يخلص الوقت. وين البرج؟ وين رايح؟ هذا البرج. حين يلا اتصل علي. الله لا